السلام عليكم، معكم أمينة العمرية. نعطيكم هاد الصابلي مالح. بالنسبة للمقادير، فيه 125 غرام تاع الزبدة، واحد ثلاثة الفرماجات، تنخدموهم مزيان، تزيدوا الملح على حسب الذوق. من بعد كنضيف واحد نص ربع كاس صغير تاع الزيت ومعلقة كبيرة تاع الزنجلان محمر وواحد ربع كاس ثاني تاع الماء، وكنجمع بالطحين. صافي، تندخلها للثلاجه ترتاح واحد نص ساعة وتنطلقها المدلك، ومن بعد تندوز على هذاك المدلك المشرط وتندهنوها بصفر بيضة وكنرشو عليها من فوق بالفرماج محكوك، ورشيت شوية السودانية والتحميره من الفوق. صافي، وكتقطعوها بمرشم مربع ولا على حسب الذوق، وطيبوها، وبالصحه والراحة.